نار يا صبي دبحتك دبح روح نار عطال الثالثة وين ناو يا صبي ناو لك شاي جمرة هيدي وين الشاي اوانطا هي ان هند ابنة النعمان انا يا شباب حكي ان هند ابنة النعمان يا شباب انا يا شباب حكي أن هندا ابنة النعمان كانت زينة نساء زمانها زينة نساء زمانها فوصف للحجاج حسنها فخطبها ثم دخل عليها في بعض الأيام أعدلي ودخل عليها ثم دخل عليها في بعض الأيام وهي تنظر في المرآة وتقول وما هند إلا مهرة عربية سليلة أفراس تحللها بغل فإن ولدت مهرا فالله درها وإن ولدت بغلا فجاء به البغل لعيون هند يا شباب